السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. صباح الخير عليكم. يعني انا صبحت اليوم مع صباح ربي، نط للسلق direct. انا ولا غير من عشاق السلق. صبحت على زوج ربطات تاع السلق، نقيتهم الله الله، وجيت ندير معاكم شطيطحه بطاطا بالسلق. شكون اللي يحبها؟ surtout كي تكون حارة. شوفوا، انا راح نبدا كل اليوم ب la vidéo تاعي نقول لكم ادعموني شوية يا خاوتي، ادعموني ادعموني، ماشي شوية، بال like، بالاشتراك، بالتعليق، هذا ما كان. و هكا تعاونوني باش نزيد ندير les vidéos كتر ان شاء الله، وتبعوني. المهم، راني جبت زوج ربطات تاع السلق، رحنا شريناهم من ال marché خضوره، كانوا زعما جدد. voilà، شوفوا هنا نقيتهم، نحيت لهم كامل هذوك السلوك تاعهم مليح. نقيتها انا بالوحدة، انا نقية، كاين اللي ما ينقيهش يقطعو direct، انا لا لا، انا شغل نحيلو كامل هذاك السلك. المهم قطعته هنا، ما قطعتوش خشين، قطعته رقيق. غسلت واحد deux fois ولا trois fois في الماء، نقيته مليح. اكو كامل تعرفوا تنقوا السلق، يعني هذه بلا ما نديروها. voilà، شوفوا هنا نقيته مليح، زدت رميت له الماء، زدت نقيته رميت له الماء. انا هنايا فورته، تحبوا تغليوه غليوه، تحبوا تفوروه فوروه، كيما حبيتو. انا ما حبيت زعما باش يقعد لي bien، يقعد لي fraîche، ماشي يفقد لي كلش. المهم شوفوا هنايا عندي بطاطا، نقطعت ربع حبات بطاطا، عندي les épices تاعي، فلفل عكري حار، عندي مغرفه تاع طوماطيش، شوية تاع كمون والملح bien sûr، ودرت راس كبير تاع الثوم. شوفوا، اللي عنده المهراز يدير المهراز، يدرسوه في المهراز، انا ما عنديش هنا المهراز، درت في ال hachoir. وشنو زدت؟ شوية ما، زدت شوية ما ورحيت كلش. هنا البطاطا تاعي، شوفوا قطعتها كيما نديرو شطحة بطاطا des rondelles. شوفوا، comme هاد السلق ما فيه ni لحم ni دجاج، alors راح نكثروا شوية زيت هكذا باش تجي الماكلة بنينه. voilà، هنا ما تبالكمش بزاف، هي ماهيش بزاف، normal، بصح نكثر شوية، عندي الكوكوطه تاعي جاية صغيرة. المهم هنا الدرسه تاعي كي كنت درستها، وما ننساش درت زوج حبيبات تاع فلفل قناوه، كنت درتو في الماء سخون، وحده رحيتها وحده خليتها هكذاك على الدراري. هذا ما كان، نديروها تتحمس مليح هذيك الدرسه. شوفوا هنا الدرسه تاعي قلت لكم لازم تكون فيها شوية ما، لازم باش الثوم تاعنا ما تتحرقش. راني قلت لكم درت اكثر من راس تاع الثوم كبير. المهم قليت البطاطا تاعي، نقصت كامل النار وقعدت نقلي غير في البطاطا مليح باش تشرب لي هذيك الدرسه وتجيني بنينه. شوفوا هنا راني نروح ونولي نغطيها، نروح ونعاود نولي، قعدت نقلي فيها حتى وين تقلات لي très bien presque، يعني دخلها طياب. شوفوا ديك الدرسه كيفاش راهي déjà هكذا وراهي تشهي. هنا مور ما تحمست لي مليح، وكي العادة وحنا الجزائريين كاع نديروها، شللت هذاك ال hachoir تاعي ومرقت وزدت عليه شوية ما. شوفوا هنا ما نمرقوش مليح، غير اللي يحب المرقه نقولوا فيها يعني غير اللي يحب فيها المرقه، انا ما نحبش فيها المرقه بزاف. شوفوا هنا غطيت البطاطا juste قسمه طيب لي البطاطا. شوفوا لو كان غلقت la cocotte، يعني درت même pas هذاك même pas الماء هذا اللي درتو، mais كي ما غلقتش الكوكوطه، نقصت للنار وخليته يطيب فيه غردو، خليتها تتشرب فيه غردها. هنايا كي شفت البطاطا دخلها طياب presque طيب، ماشي دخلها ماشي طابت، كيما نقولوا 80% هكاك، زدت السلق تاعي باش يزيد ياخذ هذيك البنه تاع الدرسه، وخليته يبقبق كيف كيف. النار تكون ناقصه بزاف. راني اليوم غير الهضرة على ربي. المهم هنا جبت زوج حبات ولاد الدجاج، زدت لهم شوية فلفل كحل شوية ملح، اللي يحب يدير هذه البيض يديرلو، اللي ما يحبش يديرلو كيما حب. l'essentiel هنا شوفوا كي تطلع لي مليح هذيك المرقه، لقاوها شغل الفوقه، كش نفهمكم. شوفوا كش تولي تبقبق غير شوية، ما يولوش فيها المرقه، ولا تحبوها بالمرقه خلوها. انا زدت لها البيض، نغلق عليها شوية. عندي بزاف ما درتش فيديو، هاي تلفت لي اليوم هذا ونط مع صباح ربي والله. المهم واش نقول لكم، اقسم بالله غير تشهي، بنه بنه بنه. ديروها كيما راني نديرها لكم انايا وقولوا لي كيفاش تجيكم، بزاف بنينه. البطاطا شوفوا جات تذوب، طيبة à petit feu، طيبة الله الله، جاتني دايبه. البيض، السلق شارب البنه الله الله، ومع الاخر c'est normal انا نزيد له زيت الزيتون. ايوي هذه هي الفوائد ساك. voilà كما قلت لكم البيض اللي حب يزيدو يزيدو، اللي ما حبش يزيدو كيما حب. صح بالبيض قوة قوة، surtout الا كان شوية ماشي طايب مليح. هذه هي وشهيه طيبة البنات، ما تنسونيش بالدعم. بقاو على خير.